السلام عليكم. لاباس عليكم؟ مزيانين؟ بخير؟ نتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير. جيت نشارك معكم هذا المقطع اللي غنحطو في القناة كالعاده. شوفوا على منظر، شوفوا على طبيعه، شوفوا على ازهار، شوفوا على ورود، شوفوا على الاشجار اللي كاينه في الزرقاء في مدينتنا تطوان، تطوان العتيقة والحبيبه. شوفوا واش تكتشفوا معايا هذا المكان رائع جدا. جيت تغديت وعملت ميريندا هنا. الصراحة الله عجبني المنظر، ما سخيتش نمشي، خصوصا هذا المقطع. قربرتون الجالية المغربية اللي مقيمة في اوروبا. ما تنساوش نهار تجيو للمغرب تزوروا هذا المكان رائع وفيه واحد الراحة البال، كلشي طبيعي، الماء طبيعي، ديك الاكل، حتى الاكل ديالهم، الخبز الصراحه، الرغيف الصراحه، كلشي طبيعي. شوفوا على جبل وكاين الماء، حق الله كيخرجوا الماء، تيخرجوا من الحجر، الماء طبيعي، واحد cascades واعرين واعرين. والله الا تخيلت راسي في اوروبا، تخيلت راسي كاني في سويسرا ولا دنماركا. شوف الاتجاه هذا رائع جدا. شوف حنا كلينا في الاتجاه هذا، ما بغيش يخرج الناس في الفيديو. حنا كلينا هنا نتاحيت عندهم بحال restaurant، جات على واحد الواد، على واحد الشلال.